السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم أصدقائي؟ إن شاء الله تكونوا مليار خير وانتم عم تشوفوا الفيديو لليوم. الفيديو لليوم هو عن البنات اللي انشهروا بعد تحرير سوريا. بوس ايدك، شجع الشباب، شجع. like و share. So please like و share، اضغطوا زر ال subscribe وفعلوا زر الجرس، اكتبوا لي بالتعليقات آراءكم لكي نشرب المرطبات يعني مثلا. ويلا مع الفيديو. واول بنت اللي عنا لليوم اللي ما ضل حدا ما سمع بقصتها، هي والصورة مع القائد العام للقوات، مع القائد العام في سوريا. يعني هي ما ضل حدا ما سمع قصتها، بس انا بدي ارجع اسمعكم قصتها، يعني مشان انه اشو انه لحتى عندي بدكم تشوفوها. مساء الخير، كيفكن؟ بالبداية حابة اني اتشكركن على الدعم وعلى الكلمات الحلوة اللي وصلتني منكن. تاني شيء انا حابة اني اختصر قصة صورتي مع قائد الإدارة العامة حتى توصل بالشكل الصحيح. يا جماعة الموضوع صدفة. أنا بمنطقتي السكنية ماشية أنا وعائلتي ورفقاتي، بنلتقي صدفة بأخوتنا المجاهدين والقائد معهم. طلبنا صورة من القائد وبكل احترام هو وافق على طلبنا. طلب تغطية الرأس، انطلب بكل لطف، بكل لطف أبوي، غيرة على بنات البلد، ومن حق القائد إنه يظهر بالصورة اللي بتناسبه. هذا كل الموضوع. عم نتنفس حرية، عم نعيش الحرية نحن وسعيدين. تحياتي لكم، وبتمنى إنه توصل الصورة صح، ونأمل إنه نعم. هلا أنا ما فهمت عليك، يعني ممكن تشرحي لي أكثر أو تنشري هيك فيديو توضيحي أكثر؟ يعني أنا لسه هلا ما فهمت شلون صورتي مع سيادته. لا هذا مبسوط بعد سيادته. يا خرا شنو هذا؟ شلون صورتي مع الاستاذ استاذ احمد؟ لا ايش صار لي انا ما برجع قلبي. آخر سؤال بدي أسألك إياه منه مني، من المشاهدين، من بعض الناس بيسألوا قال هل ممكن تتحجبي؟ طبعا أكيد، عقيدتي كمسلمة بتأمرني أني أتحجب. لا تهدي من أحببت فإن الله يهدي من يشاء. يوما ما أكيد أكيد رح أتحجب، لأنه هذا يعني فرض من رب العالمين. ما عندي أي مانع أو تعصب تجاه هذا الموضوع. في تعليق كثير مهضوم قريته على وسائل التواصل الاجتماعي انه اهلها قتلوا حالهم ليحجبوها ما تحجبت، بنظره للسيد احمد الشرع تحجبت. شو ردك؟ عجب مزبوط؟ هيدا طبعا على سبيل المزاح. صح، أنا قرأت كثير من هذا ال comment. السيد أحمد الشرع ما فرض علي الحجاب، وفينا نتأكد من هذا الشيء من إدلب. إدلب فيها كثير بنات بلا حجاب، فيها نمو اقتصادي، فيها حريات، فيها فكر ثقافي. أنا أكيد إذا بتسألي حدا من إدلب بالفترة الماضية إنه بتبدل إدلب بأي محافظة بإيد النظام، بيقول لك إنه لا، أنا بفضل ضل بإدلب. فيلي ما جبر بإدلب إنه البنات تتحجب ما رح يجبر هون إنه البنات تتحجب، وهذا الشيء شفناه بأول يوم من الحكم. ما بعرف انت، أنا هلا لسه ما فهمت قصة تصويرك مع القائد العام، أنا سيادته مع القائد العام، يعني لسه اشرحي لنا أكثر. أنا صارت 200 300 ألف على الانستغرام، يعني مو كلمة، يعني فعلا صيطت ضربة ترند للسما، وإشي كله من ورا صورة. لك يا ريتك يا استاذ احمد لا شفتها ولا تصورت معك. wow. واحنا اللي قلنا اللي بيقتل شعبه ايه نعم، ايش بك؟ خاين يكون من كاين الشعب مثل والله تعبت يا زلمه، من ينتخي ماين الشعب مثل القدر. لا يا شيخ، لا كرمال الله، انت لا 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 ما تقربي علينا الطاول انت، يعني انت بعد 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 على هالشغلات ابدا، يعني كيف بعد عنا هنا فلجتني يا زلمه، فلجتني فلجتني مثل عادة فلجتني. بندوسهم بندوسهم بيت الأسد، بندوسهم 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 بيت الأسد، بندوسهم يا ماهر يا معاري، يا ماهر يا معاري، وبسيفك تقطع روسهم، وبسيفك تقطع روسهم. ماهر الشتلي نعيمي نعيمي حجي نعيمي. قلتوا لي هالحركة المتعوب عليها، يعني هن قالوا لي انا ما لي علاقة، انا يعني بالتعليق انا ما لا يعني انا كمان قالوا لك احفظي الغنية حجي شو يا ماهر. Few moments later. اشهد يا تاريخ هي ان الدكتور بشار يا الاسد تاريخ. العلوي ايه حافظ على سوريا والله وبني اميه عن جد باعوه. ايه أمية أصلهم ذهب، من اسمهم كسرى ارتعب، في مدحهم تعجز الكتب تاريخ. بني أمية باعوه باعوه، وين باعوا بروحي؟ وين باعوا عيني؟ هنا عن انت اللي بهداك انت وتبعك هذا سيادة ابو كتسون هو اللي باع، جيب لكم بحد في ضل حدا ما دخله، ضل افغاني ضل روسي ما ايراني ما دخل. هي نعم بقول لك باعوه، وين باعوه؟ نحن جينا قطناه ما باعوه. الله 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 والله بترفع الضغط، والله بترفع الضغط على هاي الحالة. هاي ايش صار؟ ثنتين تقتلوا بالسربي، على وحدة انزلي انت وحدة لا انا ما بدي انزل، انزلي انت. شوفوا الفيديو كله تبعي. ما تمد ايدك، بشتكي عليك يا بشتكي حرية، بحر عليك. عيب عيب، ايش هالحكي اللي قلت اياه؟ خلص انزلي انزلي انت، ما رح انزل. عبيتيني بضحكة. انا لاني شفتك انزلي، لاني شفت اجرك مو قصر يعني دست على اجرين. يلا يلا نقلعي نقلعي. عليكم على الشرطة. كل خير خير عليكم على الأقصى. لا تقولي أختي ولا كلمة ولا كلمة. يا فعلا والله مناظر باب جنين فعلا مقرفين. كيف بدي احكي معك؟ اليسا ناقص قلت لي حذائي بتلاقي في اطلق على المنظر. هلا انا ماني مستغرب بالشيء الا مستغرب من قوة قلب اللي صورها، يعني هذا اللي صورها وهي اللي صورتها اللي عم تضحك، هي اللي صورتها شلون ما خافت انه تحس عليها، ما بعرف يعني لو بحس عليها اللي شرشحتها. ايوه كفاكم لا ربكم، انتشر الفيديو وانمسكت المرأة وانتهى على ابو سلسبيلة، صار وجهه كاني نفخة بوتوكس. بقول لك قال شو انا على الوزير، انا على الشرطة. اوسخ من كده مفيش، اوسخ من كده مفيش. ايش في؟ الشرطة فرض ضربة على الوزير، ما يعني نحن قلنا حرية بس مو مو لهالدرجة. عيب عيب، فضح كبرت ستك على الحرية. كانت تسترجي تحكي ربع ربع هنا ربع شي منه هالحكي حقيقي للمخلوع، كانوا فرموها فرم كان ما عرفتوا وينه. ويلا لهون كنت الفيديو لليوم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوني من دعمكم like و share وتضغطوا زر ال subscribe، يعني هذا زر ال subscribe بشو زعجة خيو، يعني كبسوا هيك كبسوا كه لا هون او هون كبسوا ايش في كيف، وحط لي الجرس على الكل وخلص، يعني ريح راسك انت ما هو زعجك شيء. كتبوا لي بالتعليقات او كتبي لي بالتعليقات بدك بالفيديو هذا الجاي، وكتبوا لي رايكم، يعني رايكم انا عندي اياه اهم من رايي لي نفسي. علي peace out.